الظهور الثاني للسيد المسيح بعد قيامته كان لمجموعة من النساء اللي كانوا راجعين من القبر. القصة دي مليانة معاني عميقة وبتورينا حنية المسيح واهتمامه بأولاده. يوم الحد الصبح بدري بعض من النساء زي يوحنا ومريم أم يعقوب وغيرهم راحوا القبر علشان يكرموا جسد يسوع. لقوا الحجر متشال والقبر فاضي. شافوا ملكين أخبروهم إن يسوع قام وقالوا لهم يروحوا يبلغوا التلاميذ. وهم راجعين من القبر قلوبهم مليانة ذهول وخوف وفرحة في نفس الوقت. فجأة يسوع نفسه ظهر قدامهم، قال لهم بصوته الهادي المليان حنية: السلام. النسوة خافوا بس فرحوا جدا، قربوا منه بسرعة ومسكوا رجليه وسجدوا له، عينيهم مليانة إيمان وحب. يسوع طمنهم وقال: ما تخافوش، اذهبوا قولوا لإخوتي أن يذهبوا إلى الجليل وهناك هيشوفوني. النساء وهم لسه مش مصدقين من الفرحة جريوا ينفذوا أمره ويبشروا التلاميذ بالخبر العظيم ده إن المسيح فعلا قام وهيشوفوه في الجليل. النساء دول اللي كانوا من أوفى أتباع يسوع راحوا القبر الصبح بدري بحزن تقيل، عايزين يكرموا جسد يسوع حسب العادات. لما شافوا القبر فاضي وسمعوا من الملكين إن يسوع قام اختلط عندهم الخوف بالفرحة. كانوا في حالة صدمة، مش عارفين يصدقوا الخبر ولا لأ. وهم راجعين يسوع ظهر لهم وأول كلمة قالها كانت السلام. والكلمة دي مش مجرد تحية لكنها عطية إلهية عميقة. يسوع اللي انتصر على الموت كان بيزرع في قلوبهم سلام حقيقي بيطرد الخوف ويبدل القلق بيقين. السلام ده هو ثمرة القيامة لأنها صالحت البشر مع الله وبيوصل لكل قلب خايف يخليه يرتاح في حضن ربنا. لما النساء شافوا يسوع قربوا منه ومسكوا رجليه وسجدوا له. اللحظة دي كانت مليانة إيمان ومحبة. تمسكهم برجليه بيعبر عن فرحتهم العميقة إنهم شافوه حي، وبيرجع لهم الأمان اللي حسوه وهو معاهم قبل الصليب. والسجود من ناحية تانية كان إعلان إيمانهم إن يسوع مش بس معلم لكنه الفادي والمخلص ابن الله الحي. والسجود ده هو اعتراف بألوهية المسيح لأن محدش بيسجد إلا لله. النساء في اللحظة دي كانوا بيمثلوا الكنيسة كلها اللي بتسجد للمسيح القائم، معترفة إنه المنتصر على الموت واللي له كل السلطان. ويسوع طمنهم وقال لهم لا تخافوا. الكلام ده كان ضروري لأن النساء كانوا في حالة ارتباك من القبر الفاضي وكلام الملكين. وكلمة لا تخافوا هي دعوة للإيمان لأن القيامة أزالت الخوف من الموت وفتحت باب الرجاء. يسوع كان بيزرع في قلوبهم ثقة إن اللي شافوه حقيقة مش حلم، وبيحول خوفهم لفرحة عميقة. الكلام ده بيعلمنا إن مهما كانت الظروف مخيفة قوة القيامة بتدينا أمان ويقين إن المسيح معانا. وبعدين يسوع كلفهم: اذهبوا وقولوا لإخوتي أن يذهبوا إلى الجليل فهناك يرونني. كلمة إخوتي مليانة حنية ومحبة. يسوع بعد قيامته اعتبر التلاميذ عيلته وإخوته لأن القيامة خلتهم أولاد الله. وده بيورينا سر التبني اللي وهبه المسيح لأولاده. فبقينا مش بس تابعين لكن أهل بيت الآب. وإرساله للنساء علشان يبلغوا التلاميذ بيأكد إن الجليل هيكون مكان لقاء مهم زي ما حصل في التكليف العظيم بعدين. الجليل اللي كان مكان خدمة يسوع كان زي رمز إن رسالته مستمرة، والقيامة هي بداية مرحلة جديدة لنشر الإنجيل. فظهور المسيح للنساء دول بعد مريم المجدلية كان زي تأكيد تاني للقيامة. ويسوع اختار إنه يظهر عدة مرات لناس زيادة بيثبت إن القيامة مش قصة واحدة شافته لكن حدث حقيقي شافوا شهود عيان كتير. وتعدد الشهود ده دليل قوي على صدق القيامة لأن ما ينفعش كل الناس دي تكون بتتوهم نفس الحاجة. كمان اختيار النساء بالذات في مجتمع كان بيقلل من قيمة شهادتهم كان زي صدمة للتقاليد. واختيار يسوع للنساء كسر كل الحواجز الاجتماعية وبين إن نعمته ملهاش حدود. اللي كانوا محتقرين في المجتمع أصبحوا رسل للقيامة. وده بيعلمنا إن المسيح بيختار الضعفاء علشان يخليهم أداة لمجده. النساء دول أصبحوا صورة للكنيسة اللي بتنشر البشارة مهما كانت التحديات. فالظهور ده بيورينا إن المسيح دايما بياخد المبادرة علشان يطمنا. لما النساء كانوا خايفين ومرتبكين هو ظهر لهم بنفسه، اداهم سلام وطرد الخوف من جواهم. وسجودهم ليه بيفكرنا إن إيماننا لازم يترجم لعبادة حقيقية لأن المسيح هو ربنا اللي انتصر على الموت.
وإرسالهم بالبشارة بيعلمنا إن كل واحد فينا مهما كان مكانه أو ظروفه ليه دور في نشر خبر القيامة. الظهور ده زي نسمة ربيع بعد ليل طويل، بيملى القلب فرح ويخلينا نعيش السلام الحقيقي اللي يسوع جابه لينا. الظهور الثالث للسيد المسيح بعد قيامته كان لسمعان بطرس، ودي قصة مليانة رحمة ومحبة إلهية. يوم الحد بعد ما مريم المجدلية والنساء التانية بشروا بالقيامة، بطرس أو سمعان زي ما كانوا بينادوه كان قاعد في أورشليم قلبه مكسور من الندم، وده اللي كان أكبر التلاميذ، لكنه أنكر يسوع 3 مرات قبل الصليب ودموعه لسه ما نشفتش من الحزن على ضعفه. فجأة في لحظة محدش يعرف تفاصيلها بالتحديد يسوع ظهر لبطرس لوحده. مفيش كلام كتير اتكتب عن اللحظة دي، بس تخيل بطرس وهو بيبص في عيون يسوع اللي شافه ميت على الصليب ودلوقتي واقف قدامه حي. الظهور ده كان زي بلسم لجراح بطرس، زي حضن من المسيح بيقول له أنا سامحتك ولسه عايزك معايا. التلميذين اللي كانوا في عمواس لما رجعوا أورشليم قالوا للتلاميذ المسيح فعلا قام وظهر لسمعان. وكمان بولس الرسول بعدين أكد إن يسوع ظهر لكيفا اللي هو بطرس كواحد من شهود القيامة. اللحظة دي غيرت بطرس، رجعته من اليأس للرجاء وفتحت قلبه علشان يرجع يخدم المسيح بكل قوة. ولازم نتأكد إن بطرس كان في حالة صعبة جدا. هو اللي قال ليسوع لو الكل أنكرك أنا عمري ما هنكرك، بس لما جت لحظة الامتحان خاف وأنكر يسوع 3 مرات قدام الناس. ولما صاح الديك زي ما يسوع تنبأ عنه، بطرس افتكر كلامه وطلع بره يبكي بمرارة. الندم كان زي جبل على قلبه، ويمكن كان عنده إحساس إنه خلاص مش جدير يكون تلميذ للمسيح، ناهيك عن إنه يكون راعي للكنيسة زي ما يسوع وعده. بس يسوع زي ما دايما بيعمل ما سابش بطرس في يأسه وفي ندمه، ظهر له لوحده في لحظة خاصة علشان يرفعه من سقطته ويوريه إن محبته أقوى من أي خطية. الظهور ده رغم إن الأناجيل ما ادتناش معلومات أو تفاصيل كتيرة عنه، إلا إنه كان زي إعلان غفران شخصي. لما هنشوف بعد كده الظهور لتلميذي عمواس هنلاقيهم قالوا إن المسيح فعلا قام وظهر لسمعان، وكانوا بيأكدوا إن بطرس شاف المسيح فعلا، وده كان دليل قوي للتلاميذ إن القيامة مش حلم لكن حقيقة. فالظهور لبطرس كان أكتر من مجرد إثبات للقيامة، كان زي رسالة من المسيح لبطرس بتقوله أنا سامحتك وما زلت عايزك. إنكار بطرس اللي حصل بدوافع الخوف كان درس لكل الكنيسة. فالقيامة مش بس انتصار على الموت، لكن كمان انتصار على ضعفنا وخطايانا. بطرس اللي وقع في لحظة خوف رجع للمسيح بدموع توبته، والمسيح استقبله بمحبة ملهاش حدود. الظهور ده كان زي بداية تجديد لبطرس علشان يرجع لدعوته كرسول. وغفران المسيح لبطرس بيورينا سر الخلاص. مهما كانت الخطية كبيرة، نعمة المسيح أكيد أعظم، ودايما مستنية قلب نادم علشان ترجعه لحضنه. ولما بولس الرسول ذكر إن يسوع ظهر لكيفا ثم لل12 كان بيحط بطرس في أول قائمة شهود القيامة. ده بيورينا أهمية الظهور ده، لأن اختيار المسيح لبطرس كواحد من أوائل اللي شافوه بعد القيامة كان تأكيد إن الله بيستخدم الضعفاء والساقطين لما يتوبوا علشان يبقوا أعمدة في ملكوته. بطرس اللي كان حس إنه فشل شاف يسوع القائم من بين الأموات، وده رجع له الرجاء إنه لسه ليه مكان في خطة ربنا. فالظهور ده كان زي الخطوة الأولى في مصالحة بطرس مع المسيح. وبعدين لما نيجي للظهور السابع على بحر الجليل هنلاقي إن يسوع هيكلف بطرس رسميا إنه يرعى خرافه. لكن اللحظة دي كانت بداية الطريق علشان يرجع ثقة بطرس بنفسه وبدعوته. ويسوع لما يختار يظهر لبطرس شخصيا بعد كل اللي حصل بيورينا محبته العجيبة، لأن بظهور البطرس أظهر إن القيامة بتجدد كل حاجة، مش بس الجسد لكن كمان القلب اللي اتكسر بالذنب وبالخطية. كان ممكن بطرس يفضل غرقان في ندمه، لكن يسوع أخذ المبادرة زي ما دايما بيعمل علشان يطمنه إن الغفران موجود وكامل. الظهور ده بيعلمنا إن مهما وقعنا المسيح مستنينا نرجع له، وبيفتح لينا طريق جديد. ومحبة المسيح بتوصل لكل واحد حس إنه فشل، وبتديله فرصة جديدة علشان يخدم ويعيش الفرحة الحقيقية. الظهور ده زي نور بيشق قلب الضلمة، وبيطمن بطرس وبيطمننا كلنا إن المسيح دايما بيمد إيده علشان يرفعنا ويرجعنا ليه.